البنكيه، ديال الدعم ديال 500 درهم، ديال اللي خطر من هذا الشيء، وهو ان هذا المستورد كيبيع باثمنه اللي بغاة هو على ارض الواقع. ولكن الاثار ديال هذا الدعم هذا السيد الوزير فينا هي؟ فينا هما المغاربة اليوم؟ هو الاثار تبان عليهم اليوم. المغاربة كلشي كيتسناو الدعم المباشر كما دارت المنصوري الوزير الاسكان في قطاع ديال العقار. اليوم الناس السيد الوزير انتم اليوم كتدعموا في المستوردين، كتزيدوا كما تيقولوا المغاربة، كتزيدوا واحد الحاجة، كتزيد تكبروا هذوك الناس، تغلظوهم علينا السيد الوزير. اليوم لا كان ممكن السيد انكم تشوفوا شي طريقه ما كيفاش تدعموا المواطن البسيط. راه الناس خصك تمشي للسوق اليوم وتشوف الاسماء شحال دايرة السيد الوزير. راه انتم كتكلموا خطاباتكم كلها كتكلم على دعم الاعلاف، دعم هذه، دعم هذه، ولكن لا ارض الواقع ما كاين والو السيد الوزير. الا كان ممكن السيد الوزير حميوا المغاربة، حميوا من هاد المستوردين، لقاو حلول. شكرا شكرا. تعقيب الفريق الحركي، السيدة النائبه المحترمة تفضلي. شكرا السيد الرئيس. السيد الوزير، كيظهر من خلال